رحلة كفاح من مصنع صغير لقلعة صناعية لصرح رياضي عملاق. في كل قصة نجاح دايما بيكون في بداية بسيطة وحلم صغير وشخص آمن بنفسه وبوطنه. النهاردة معانا شخص قدر يحول الحلم لواقع وقدر يبني اسم بقى علامة من علامات الصناعة في مصر وحقق رقم قياسي في الرياضة. النهاردة معانا ضيف قدر يبقى رائد من رواد الصناعة الوطنية في مصر وقدر يحقق أرقام قياسية في الرياضة والبطولات. النهاردة يشرفنا ويسعدنا باشمهندس محمد فرج عامر، رئيس مجلس إدارة شركة فرج الله ورئيس مجلس إدارة نادي سموحة. أهلا بحضرتك. أهلا بسيادتك. أهلا بسيادتك. في البداية كده يا باشمهندس، في ناس تعرف حضرتك كرئيس نادي سموحة رئيس ناجح، وفي ناس تعرف حضرتك كسياسي وكرئيس لجنة الشباب والرياضة في مجلس النواب، وناس تعرف حضرتك كأحد كبار الصناع في مصر. في البداية احكي لنا حضرتك دخلت المجال الصناعي في البداية ازاي، وليه اخترت الصناعة على وجه التحديد؟ أولا طبعا أنا دارس في كلية الهندسة جامعة اسكندرية، وبعد كده يعني رحت اتجنت، وبعد كده سافرت في منحة دراسية في جامعة إدنبرا. فكان التعليم اللي أنا كنت بتعلمه هناك إن هو كان في أربع أيام عملية في مصانع. فكنت في مصانع من كبريات الصناعات العالمية، فبالتالي طبعا حبيت الصناعة. دي بدايتي مع الصناعة. طيب دخلت المجال ازاي الصناعة؟ يعني اخترت المجال في الصناعة ده على اساس ايه، او كان فكرك ايه ساعتها؟ كان فكري ان الصناعة دي بتدي استقرار، والصناعة دي لها بعد كبير قوي، لان طبعا مثلا التجارة دي تعتمد على وجود السلع او اختفائها او عدم وجودها، لكن الصناعة دي فيها استقرار وفيها تعامل مع المجتمع وفيها حياة. يعني فيها حياة. يعني أي منتج مثلا غذائي ده بيبقى مكون من أعداد كبيرة جدا من المكونات، وبيحتاج يعني شغل كتير قوي، وبيحتاج يعني في فن. الصناعة دي فن، الصناعة دي فيها حياة، فيها تعامل كبير قوي مع أشياء كثيرة جدا عشان تعملي في النهاية منتج. وقمة النجاح إن المنتج ده الناس تقبل عليه وتحبه. طيب دايما بيقولوا النجاح مش صدفة، وإن الصبر والإدارة هي سر الاستمرارية. قول لنا كده ايه الدرس اللي اتعلمته في رحلتك عشان نعلم الشباب اللي بيبدأوا حياتهم؟ لا، دروس كتيرة جدا. عايزة أول حاجة لازم تتعلمي كويس ويكون عندك فكرة كويسة، وبعدين لازم تستعيني بخبرات. كل مجال له ناس بتفهم فيه كويس قوي وناس بتعرف فيه كويس قوي، سواء الخبرات دي محلية أو أجنبية. لازم تكوني على دراية بالكلام ده. زائد إن الصناعة دي عايزة صبر جامد، صبر طويل قوي قوي قوي. وبعدين مفيش حاجة بتيجي صدفة ومفيش حاجة بتيجي سهلة. فيعني وبعدين مش من أول مرة الإنسان بينجح، مش من أول مرة الإنسان يعني بينجح. يخطط باستراتيجية معينة لأي حاجة هو عاوز يبدأ فيها؟ لا، هو طبعا غير التخطيط، هو دقة التخطيط. التفاصيل بقى، التفاصيل لازم يكون في تفاصيل، وكل نقطة صغيرة أو حرف صغير له نفس الأهمية من أي موضوع كبير. وعمل مستمر. وعمل مستمر. طيب باشمهندس، حضرتك بنيت اسم مصري مش على صعيد مصر بس، حضرتك كونت اسم بقى خارج مصر، مش في السوق المحلي وفي السوق الخارجي كمان. ازاي عملت البالانس ما بين الانتاج المصري والمنتج المصري والكواليتي والعالمية؟ أنا بدأت في التصدير من سنة 90. فلما كنت بشترك في المعارض العالمية، يعني أهم معارض عالمية، فعشان أعمل كده لازم أعمل منتج على مستوى عالمي، ولازم أغلف المنتج بشكل عالمي، ولازم الطعم يكون طبعا على مستوى عالي جدا، وفي نفس الوقت يكون الثمن مناسب. وبعد كده ابتديت أعرض بقى في المعارض العالمية، وكنت من أوائل الناس اللي عرضت
واول ما بدات كانت الناس مش متخيله ان في منتج مصري غذائي قابل للتصدير. لكن انا كان عندي صبر كبير قوي قوي قوي. يعني قعدت تخطط للتصدير قد ايه يا باشمهندس؟ من اول ما بدات الانتاج. من اول ما من أول بدات بدأت الانتاج من البدايه. كان عندي امل كبير قوي ان انا اصدر. كان عندي امل كبير قوي ان انا اصدر. يعني بدات سنه كام وبدات تصدر سنه كام؟ انا بدات من زمان قوي قوي قوي. زمان، انا بقالي 50 سنه، اكتر من 50 سنه في الصناعه. جميل جدا. ومن اول يوم انا بدات في الصناعه كان كل فكري اني ما انتجش بس هنا في مصر، لا اصدر. وده كان فكر جديد على الانتاج المصري لكن ده كان بيضمن لي ان انا هسعى ان انا اعمل اعلى جوده، اعلى مستوى صحي هيجيني، اعلى يعني مظهر للمنتج، الى تكلفه اقتصاديه طبعا مناسبه. معادله صعبه جدا. معادله صعبه جدا. تصدري. وفي البدايه طبعا كان صعب قوي تلاقي خطوط الشحن البحري، صعب قوي ان انت تلاقي تنقلي في ثلاجات، مبردات. الحاجات دي كلها لازمه للتصدير كانت يعني الواحد ابتدى من فراغ. لكن خطوه خطوه الدنيا مشت. طب كويس، الحمد لله. الحمد لله. النهارده بعد السنين الكتير دي، لو رجعنا لورا شويه، ايه نقطه التحول في مسيرتك الصناعيه؟ السبوت اللي حول الدنيا خالص عند حضرتك؟ اللي حول الدنيا توفيق ربنا اول حاجه، زائد العزيمه، وان الواحد طبعا ما ييأس. لازم الواحد يكون عنده ثقه كبيره قوي طبعا في ربنا وفي قدرته وفي تعامله مع الامور والتركيز الشديد. ولازم تختار يعني قبل يعني زي ما يقولوا قبل الطريق اختار رفيق، ان يكون معاكي ناس كويسين قوي قوي. المهم بقى ان انا يعني طبعا ساهمت في ان انا طلعت يمكن 80% من اللي بتشتغل في الصناعه في مصر، 80% من اللي بيقودوا الصناعه في مصر، مش عايز اقول لك على الاقل طالعين من فرج الله. ومش في مصر بس، في العالم العربي وفي افريقيا نسبه عاليه جدا. يعني طلعت ورا حضرتك اجيال تانية، الاف هم اللي بيقودوا الصناعه في العالم العربي. 80% في مصر. العالم العربي ما اقدرش اقول 80%، لكن اقدر اقول مثلا 40% مثلا. وفي افريقيا دي نسبه كبيره يا باشمهندس. وفي افريقيا يمكن 10% مثلا. نسبه كبيره برضه. يعني طلع من عندي مديرين مصريين طبعا، وبيقودوا في مصانع في افريقيا كتير، وفي البلاد العربيه بشكل كبير جدا. وطبعا في مصر 80% من اللي بيديروا الصناعات المصريه، المديرين المصانع والمسؤولين المصانع والمسؤولين عن الانتاج وعن حاجات كتيره قوي في الصناعه، دول طالعين من فرج الله. لان يعني قلعه صناعيه وجامعه كبيره قوي خرجت ناس كتير جدا جدا. وانا بحس بالكلام ده في كل حته بروحها، في كل مكان. في المطارات بيقابلني ناس اتخرجوا من فرج الله في مناصب كبيره جدا، سواء في مصر في المجتمع المصري في الصناعه او في التجاره او في حاجات كتيره جدا، طالعين من فرج الله. فكل ده شرف ليا وسام على صدري طبعا، وبحس بيه. طبعا حضرتك يعني من البراندات الحمد اللي لله قعدت سنين طويله الحمد معانا، الحمد لله، وسمعت بره مصر. الحمد حضرتك لله. يعني حاجه تشرف. الحمد لله الحمد لله. طيب. وما زال طبعا صادراتي اكتر من بيعي في السوق المحلي بكتير. يعني نسبه التصدير عندي اكتر كتير جدا من تواجدي في السوق المحلي. ده جميل جدا، وبالكواليتي اللي هو للصادرات بالمواصفات بتاعتهم، ده جميل جدا. نتكلم بقى في نقطه تانية لا تقل أهمية عن الصناعة، وهو نادي سموحة. حضرتك استلمت نادي سموحة عادي وأقل من العادي، يعني من غير ما حضرتك تتكلم ده كان أقل من العادي. حضرتك عملت أبديتنج كبير على مدار السنين لنادي سموحة، من منشآت وملاعب ومئات الأبطال في سموحة. لما مسكت حضرتك النادي كنت شايف الرؤية بتاعت حضرتك لنادي سموحة عاوز تعمل ايه؟ طبعا انا ليا الشرف ان انا رئيس نادي سموحة، وطبعا انا استلمت نادي سموحة يعني للأسف
يعني في اقل من مستوى مركز شباب طبعا. درجه ثالثه طبعا. لكن هو النادي ده كان فيه ناس كويسه جدا، وكان فيه اعضاء كويسه جدا، وزميلت اعضاء مجلس اداره على مستوى عالي جدا. وهنا اهم حاجه هي الانسان. وطبعا انا كان عندي خبره قبل كده، يعني انا مش اول مره كنت امسك نادي سموحه، ده انا مسكت نادي سموحه بناء على نجاح كبير قوي كنت حققته في نادي الجياد. انا اللي يعني بدات نادي جياد، انشات نادي جياد، يعني البدايه كانت نادي جياد، وكمان كان في الهيئه العليا لسباق الخيل. يعني انا عندي تاريخ كبير قبل كده في هذا الكلام، والحمد لله كان صادفني نجاح كبير مع مجالس الادارات اللي انا اشتغلت معاها. فلما جيت نادي سموحه طبعا ربنا الهمني، يعني ان انا استعنت باستاذ دكتور متخصص في المدن الرياضيه، ورسمنا نادي سموحه ده زي ما هو وضعه ده، اترسم كده بالظبط، رسمته بلان بالظبط. ما كانش حد مصدق ابدا ان النادي ده هيتنفذ بالشكل ده، لكن اتنفذ احسن من الشكل اللي اترسم عليه، وكل حاجه فيه اتعملت الحمد لله اتعملت. طبعا البدايه كانت صعبه جدا، النادي ما كانش عنده اي موارد ماليه، ما كانش عنده اي امكانيات ماليه، ما كانش يعني ما كناش عارفين نبتدي منين. ابتدينا من الرصيف اللي خارج النادي، وبعد كده واحده واحده قدرنا نحوله الى، يعني خلينا اقول طبعا ان هو اجمل نادي في مصر، وربما يكون اجمل نادي في العالم، ودي حقيقي، لان مفيش انديه بالشكل ده، مفيش انديه على مستوى العالم كله في عدد الالعاب دي، ولا عدد المنشآت الرياضيه دي، ولا التكامل، ولا التناسق الحضاري، التناسق الانسيابي، ان الملاعب والمنشآت الرياضيه والاجتماعيه وفي توافق بينها وبين بعض، سهوله ويسر الانتقال من مكان الى مكان. المنشآت الرياضيه بتخليكي تعملي حاجات كتيره جدا، لدرجه ان في بطولات مصريه وبطولات عالميه. البطولات المصريه دي بتتعمل في سموحه على طول بصراحه، لكن اتعمل في سموحه بطولات، اتعمل في بطوله العالم في الهوكي، واتعمل بطوله البحر الابيض، واتعملت حاجات كتيره جدا، بطولات كبيره قوي، وشاهد احداث كبيره جدا، وشاهد زوار على مستوى عالي سواء عالمي او مصريين طبعا. فالنادي بقى حاجه جامده قوي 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 قوي، وبقى النهارده من ارقى واشيك الانديه على مستوى العالم. كان نادي اجتماعي، بقى نادي رياضي. مظبوط، يعني بقى رياضي، مزبوط. وبقى في فريق الكوره درجه اولى، طبعا وفي الفرق على بطولات كبيره وعلى مستوى كبير. طبعا دي حاجه تشرف. اكتر من 24 لعبه رياضيه، وكلهم بيلعبوا في اعلى المستويات، وخرجت ابطال كتيره جدا، ونجوم في المنتخبات كتير جدا، وخرجت مدربين على مستوى عالي في كل الالعاب، وخرجت نجوم في المجتمع وشخصيات كبيره قوي مسكت اعلى المناصب واعلى المراكز في مصر، وده شرف وفخر طبعا ان انا شاركت في كده. دايما الناس بتتكلم عن سموحه ان هو مدرسه في الاداره. ايه فلسفه حضرتك في الاداره؟ هل يا ترى هي نفس الفلسفه في الصناعه، ولا دي فلسفه ودي فلسفه تانية؟ دي فلسفه ودي فلسفه تانية، بس المبدا هو السيكونس هو دقه وحسن الاداء، وان انت لا تتعاوني، توسعي دائره التعاون، ودايما باستمرار تدي فرص للشباب، وتساعدي الناس اللي عندها مقومات النجاح انها تنجح. يعني زي ما قلت لك طلعت قيادات كبيره جدا في اماكن كتيره جدا، كلهم يعني في منهم ناس بدات معايا في فرج الله وهي لسه طالبه في الجامعه، واشتغلت وعملت حاجات جامده قوي. وبرده في نادي سموحه ناس كتيره جدا بدات معايا وهي صغيره جدا، وهي في مراحل الدراسه، واشتغلت وخدت اماكن ووصلت الى اعلى المناصب، ولاعبين بداوا من هم ناشئين صغيرين جدا لما بقوا لاعبين دوليين وبقوا مدربين، وشباب كتير قوي طبعا بقى ابطال، وبعد كده راح جامعات عالميه. فالحمد لله الحمد لله. واضح ان حضرتك مؤمن بدور رجل الاعمال
في خدمة المجتمع. ازاي بتشوف ان رجل الاعمال ده يبقى شخص ناجح؟ هل يا ترى بالمكسب فقط ولا في اشتراطات تانية؟ انا لا اؤمن بتصنيف الناس. مفيش حاجه اسمها رجل اعمال ومش رجل اعمال. اي واحد، اي انسان هو مواطن بيأدي دور، واخده بالك؟ انما بقى بيأدي دور، يعني مثلا انا مهندس، انا مهندس وانا فكري فكر هندسي، وثقافتي باخدها من المجتمع، وتربيتي من المجتمع المصري، ومن احتكاكي بجيراني، ومن احتكاكي بالاطفال الصغيرين اللي انا عشرتهم وانا صغير، والناس اللي عشرتهم في الجامعه، والناس اللي عرفتهم اول ما اتخرجت، والناس اللي عرفتهم لما سافرت اتعلم بره، فبنيت شخصيتي. فانا عمري ما بفكر ان ده رجل اعمال وان ده مثلا مش راجل اعمال، لا. كل واحد حسب تعليمه. فانا بعد النجاح الحقيقي يعني ايه؟ بصي، النجاح الحقيقي مكسب بس؟ النجاح الحقيقي ملوش حدود، وبعدين مفيش حد بيكسب على طول اكيد، وبعدين مفيش صعود على طول، لا، ومفيش، يعني الدنيا مش سهله وبسيطه، يعني في نجاح وبعدين تعثرات وبعدين نجاح وبعدين تعثرات وبعدين نجاح. ده الوضع الطبيعي، ده الوضع الطبيعي. والحياه بيبقى فيها صعوبات وصعوبات مختلفه، وكل ما الواحد حجم عمله بيكبر، وكل ما الواحد بيكون عنده مجتمع بيشتغل فيه اكتر، او بيقود عدد كبير من الناس، او بيشارك في قياده عدد كبير من الناس، بيتعرض لمشاكل وظروف. طبعا دي شيء في الحياه طبيعي. القدره هو ازاي انت تتعاملي معاها، ازاي انت تتغلبي عليها، وبعدين برضو ما بتتمش حاجه لوحدك، وبعد كده ازاي تتعاملي معاها. بالنسبه بقى لحكايه المكسب ده، برضو زي ما بقول ان مفيش مكسب على طول ومفيش خساره على طول. يعني دايما في حاجات بتكسبي فيها، في حاجات بتخسري فيها. وانا لما بدخل في اي موضوع ما بفكرش ان انا اقول انا عايز اكسب، انا بقول انا نفسي انجح. انا نفسي انجح. النجاح بصور كتيره مختلفه. انت ممكن تكسبي لكن تضري اللي حواليكي، انت ممكن تصعدي لكن على حساب اللي حواليكي، لكن من الافضل انك انت تكسبي ويكسب اللي حواليكي، انك تصعدي ويصعد اللي حواليكي، انك في مؤسسه تنجحي بارضاء اللي حواليكي، تقللي المشاكل، ترفعي الضغوط عنهم، تكوني قريبه جدا من الناس. دايما انا اؤمن طبعا ان كل ما الواحد في مركز اعلى او عنده مسؤوليات اكتر لازم يكون قريب اكتر من الناس. يعني لازم تكوني قريبه اكتر من الناس. ولذلك انا في حياتي وفي عملي، سواء في الصناعه سواء في النادي، ما عنديش باب مقفول. يعني اي حد عايزني، ما فيش وسيط بيني وبين اي حد. زائد ان انا عمري ما اردش على تليفوني. بحس ان ما اردش على التليفون، وده يعني ده منتهى التواضع من حضرتك. لا مش تواضع، لا، ما بيحترمش نفسه. فانا يعني بصي، من اول ما اصحى لغايه ما انام، اي حد يكلمني في التليفون برد عليه مباشره. في اي مكان انا بشتغل فيه او بتحمل فيه مسؤوليه، اي حد عايز يقابلني صغير كبير اهلا وسهلا. غير كده ان انا ما بمزجش الامور في بعضها. عمري ما باخد حسابات، يعني مثلا اقول ايه، ده عمل كذا يبقى انا اعمل مع اخوه كذا، يبقى انا اعمل مع مش عارف كده. ما عنديش الكلام ده. زائد برضو حاجه تانية مهمه جدا، انا يعني برضو اؤمن بالتسامح. يعني الخصومه ليها حدود، أكيد. والزعل له حدود، والغضب له حدود. وبعدين انت لما تكوني في مكان مثلا رياضي مثلا او اجتماعي او كده، يعني في طالما الاحترام موجود، امور كثيره جدا تتحل، امور كثيره جدا. وبعدين اجمل حاجه انك تسعدي طفل، اجمل حاجه ان انت تدي فرصه لشاب، اجمل حاجه ان تستفيدي بطاقات الشباب بطريقه ايجابيه في مجالات كتيره جدا ومجالات مختلفه، في مجالات كتيره قوي مختلفه. في ناس بتحب تلعب رياضه، في ناس بتحب الثقافه، في ناس بتحب الفن، في ناس بتحب الموسيقى، في حاجات كتيره جدا. وبعدين برضو في المؤسسات الرياضيه والحاجات دي مهمه قوي انك تشغلي الشباب بمسابقات فنيه، مسابقات ثقافيه، دايما تخلقي له الحافز، دايما
تخلقي الدماء الجديده، مش اي دماء جديده، لان دي نقطه خطيره جدا. الموهوبه اللي عندها الامكانيات. آه. الموهبه برضو لوحدها مش كفايه، لازم تكون يعني يكون متعلم، عنده قدر من التعليم ومؤمن بهذا التعليم، واخد بالكم، مؤمن بهذا التعليم. غير كده يبقى عنده روح الجماعيه، عايز يشتغل مع ناس كتير، ما يشتغلش لوحده. الفرديه دي عمرك ما تنجحي لو انت اشتغلتي فرديه. زائد برضو حاجه تانية، مثلا في ناس كتيره مثلا ما تعرفنيش، تعتقد ان انا مثلا صعب قوي في رايي. لا، ما عنديش الكلام ده، حقيقي ما عنديش الكلام ده. ناس كتير، حاجات كتيره جدا عملتها في حياتي افكار ناس اخرين، واتفاخر انها فكر حد تاني، لان ده يعني ده مش الانسان يكون صغير لما يفتخر بفكر حد اخر، بالعكس ده قوه وده شجاعه، لان مفيش حد في الدنيا هيعرف كل حاجه، مفيش حد في الدنيا هيقول كل حاجه. الحاجه التانيه كمان مهم جدا ان اللي حواليكي ما يكونوش بس مجرد ان هم بيطيعوكي. يعني اقول له ده ازرق، يقول لي ازرق، ما هيوديني في داهيه، هلبس في الحيطه، سوري في اللفظ. صح. نعم صح. لا، يا بخت من بكاني وما بكاش الناس عليا. صح. ويا بخت من ضحكني وما ضحكش الناس عليا. مظبوط ولا لا؟ صح طبعا. فده صح. كلام قوي. وزي ما بيقولوا ايه، دايما محتاجه حد يقول لك حاسب، حد يقول لك خد بالك. الحاجه التانيه برضو اللي انا بؤمن بيها، انا ما بشكش في اللي قدامي الى ان يثبت العكس. جميل. وبعدين بقى النظام بقى انك تحطي يعني في المصانع الكبيره، وفي الشركات الكبيره والمؤسسات الكبيره، وفي الانديه والكلام ده. ما بحبش ابدا نظام اخلي واحد يقول لي ايه اللي بيحصل. لا، العصفوره مرفوض تماما تماما. اللي من تطلب منه عمل زي ده هيعمله عليك طبعا. انت واخده بال سيادتك، الا الكلام ده. الكلام ده مرفوض تماما تماما تماما. طيب باشمهندس فرج، حضرتك معروف بالإدارة الذكية والطموح بلا حدود. مظبوط. ايه استراتيجية حضرتك الأيام اللي جاية أو السنين الجاية لنادي سموحة؟ أول حاجة نادي سموحة محتاج أنا طبعا غبت عنه لفترة معينة، لأن كان معايا ناس في مجلس الإدارة. لما أنا رجعت تاني، أنا بعدت عن النادي سنة، ولما رجعت تاني قالوا إحنا أغلبية، إحنا عايزين نستقل بالإدارة، وإحنا عايزين نعمل ندير، وطبعا اديت لهم الفرصة كاملة. كنت دوري الوحيد ان انا امضي على الشيكات وامضي على مجلس الاداره بمنتهى الهدوء، بمنتهى الثبات، عشان الدنيا تمشي، واداروا كما يحلو لهم، وبدون تدخل مني وبدون معرفه تفاصيل الى اخره، لان القانون بيسمح بذلك. طالما في مجلس الاداره مثلا كنا ستة، كان في 4 مع بعض، والأربعة بيطلعوا كل القرارات مع بعض. القانون يسمح بذلك، فاحترمت القانون. أكيد. أنت مش واخد، سواء سلبا أو إيجابا، احترمت القانون طبعا، وأداروا بالطريقة اللي هم إيه عايزينها. طبعا الأيام الجاية جاية انتخابات، فالناس هتقيم الموقف، يعجبهم الإدارة دي تمام، مش عاجبهم الإدارة دي إلى آخره. نادي سموحة محتاج إن يحصل فيه إعادة انضباط. نادي سموحة محتاج ان مستوى النظافه في النادي محتاجه انها تكون اعلى، مستوى الامن محتاج يكون اعلى، الخضره محتاجه تكون اعلى، الحفاظ على امن وبوابات النادي محتاجه انها تتحكم بطريقه اكتر كتير جدا. الحاجه الثانيه، كل الفرق الرياضيه وكل الصغيرين في المراحل السنيه محتاجه العضويات الرياضيه دي تنتهي تماما، ما يدخلش النادي الا اعضائه. التقييمات والكلام دي محتاجه انها تتحط بصوره عادله او اقرب الى العداله. طبعا العداله الكامله دي في السماء، أكيد. مش عايزه كلام، لكن اقرب ما يكون الى العداله. محتاجه تكوني قريبه جدا من اولياء الامور، محتاجه تكوني قريبه من كل الناس دول، محتاجه تدي للقيادات الشابه طبعا ان هي تعمل فكرها. محتاجه بقى حاجات كتيره، ان الدفع بقى ما يكونش لسه يدوي، لازم حاجات كتيره قوي تكون الكترونيه، تدخلي البوابات الالكترونيه. لا، البوابات الالكترونيه دي يعني كلام سهل، لا يعني كلام حق، او يعني يراد به شيء اخر. لان نادي سموحه عدد كبير جدا من البوابات، عدد كبير جدا من البوابات،
عشان تعملي البوابات دي الكترونيه مشكله بالغه الصعوبه وتكلفه ماليه كبيره قوي. انت محتاجه فقه اولويات الصرف، يعني محتاجه فكه اولويات. طبعا النادي عليه مديونيات كبيره قوي في التامينات الاجتماعيه، في الضرائب، حاجات كتيره قوي من دي. الكلام ده لابد ان النادي يهتم جدا. مشكله الاصلاح الزراعي طبعا التعامل مع هذه المشكله انا قطعت شوط فيها، لكن هي مشكله طبعا صعبه قوي وبالغه الصعوبه. واتمنى طبعا نداء طبعا لسياده الرئيس ان طبعا ينظر لنادي سموحه زي ما نظر لكل المؤسسات الرياضيه، وزي ما نظر لامثله رياضيه كتيره، لان احنا بنخدم حوالي 1,000,000 مواطن، بنخدم اسر كتيره جدا كلنا مصريين. فسموحه منشأ جميل جدا، اتمنى الحفاظ عليه بكل مرافقه بكل شيء فيه، لان الدوله بتاخد الفلوس تعمل بيها منشآت رياضيه جميله. طب احنا عندنا منشأة رياضيه جميله، احنا نحافظ عليها. اللي احنا علينا احنا ندفعه، احنا نفي بالتزاماتنا، ودي نقطه مهمه جدا. الوفاء بالالتزامات طبعا ده مهم جدا. ان اتاحه الفرصه لكل اعضاء مجلس الاداره، انا سعيد جدا طبعا بمجلس الاداره الكبير ده، لان كده هتدي فرصه كبيره قوي. من وجهه نظري ان لازم النادي يكون له لائحه جديده تحقق كل طلبات الاعضاء كل حاجات الناس اللي هم الاطفال اللي في اسر متبنياهم. لازم يتعدل النظام يسمح بقبولهم زي انديه اخرى. في حاجات كتيره جدا الناس عايزاها لابد انها تتعمل من خلال لائحه جديده تفي بطلبات الناس. زائد بقى طبعا والله لو الناس عايزه تعمل استفتاء على كره القدم، عايزاه ولا مش عايزاه، ما عنديش مشكله ان يتعمل استفتاء. ده انا لسه كنت هسأل حضرتك عملت الفريق الاول لكرة القدم. بعد اذنك في ناس كتيره جدا عايزه كده، وفي ناس كتيره جدا تقول لك كره القدم، بالرغم ان كره القدم ليها فايده كبيره جدا في نادي سموحه، لكن احنا ممكن نطور اداء كره القدم. ان احنا نستعين بابناء النادي، تبقى كله من ابناء الاعضاء العاملين بجميع المراحل السنيه، ونحاول نخلي الفريق الكبير اكبر قدر ممكن من ابناء النادي. تقليل وترشيد الانفاق كتير قوي، عمل شركه كوره بحيث هي اللي تتحمل المصاريف بتاعتها، يعني تفصلي ميزانيتها عن عن النادي. مع ان كره القدم دي في 4000 طفل بيلعبوا كره قدم، فالطموح لهم لازم تكون في فريق اول طبعا. الحاجه الثانيه اللي رفع قيمتنا واللي رفع قيمه عضويتنا واللي رفع قيمه اشتراكنا هي كره القدم اكيد واللي طبعا. رفع اسم النادي رفعه كبيره قوي هي كره القدم. زائد ان كل الفرق الانشطه الرياضيه الاخرى بيتصرف عليها مبالغ كبيره جدا، في منها يقارب كره القدم. خدت مساتك، لان طبعا كل الالعاب احتراف. الحاجه الثانيه طبعا تدعيم كل ابناء النادي من المحترفين، الحفاظ على عقودهم، منح المكافآت التشجيعيه، تشجيع المدربين طبعا، والارتقاء بكل الخدمات في النادي. زي ما اتكلمنا عن كرة القدم، عايزين نتكلم عن الألعاب الجماعية والألعاب الفردية في نادي سموحة. حضرتك مخطط لها هنعمل ايه فيها؟ هو الألعاب الجماعية في نادي سموحة أتمنى أن تكون الفرق كلها من أبناء الأعضاء العاملين. فالكلام ده لن يتم إلا بالاهتمام جدا بالناشئين والاهتمام بجميع المراحل السنية والتوسع في هذه الألعاب. ده مهم جدا نتوسع في كده، ويبقى في حافز للصغيرين دول بداية من سن مبكرة. لازم يكون في حافز مادي ومعنوي لهم، مش عايزة كلام. يعني حضرتك وحسن اختيار المدربين وإطلاق الحوافز المادية والمعنوية للمدربين بحسب نتائجهم وعدالتهم في تدريب اللاعبين دول. يعني حسن اختيارهم لهم، حسن معاملتهم، دي مهمه جدا. حسن معامله المدربين. انت عارفه نفسيه الطفل او الطفله حاجه شفافه جدا، فاي حاجه صغيره بتسيب فيه نفس، بتسيب فيه اثر. فطبعا لازم التدقيق وتشجيع المدربين واعطائهم الفرصه ان هم
يتعاملوا معاهم وحسن تعاملهم للمراحل السنيه الصغيره، واطلاق الحوافز الماديه والمعنويه للناشئين الصغيرين دول كلهم، وعمل برامج لهم تدريبيه، وان لو في فرقه متفوقه وجايه لها انها تسافر تشترك في اي بطوله خارجيه، التشجيع ده. وانا مؤمن بذلك جدا. الاحتكاك ده بيزيل الرهبه وبيدي الثقه، فبالتالي انا اضمن ان اكبر عدد ممكن من اللاعبين دول يطلعوا للفريق الاول. وخلق الاستقرار عند المدربين، الحفاظ على استقرارهم النفسي والمعنوي، والالتزام بمرتباتهم، وان يكونوا بياخدوا مرتبات عادله ومرتبات مشجعه، ويكون في حافز تشجيعي ومكافآت تشجيعيه انك تحقق نتائج كويسه للناشئين وللصغيرين. ده مهم قوي، الصغيرين سواء بنات او صبيان، والاهتمام بلبسهم طبعا، لان كل ما تهتمي بشياكتهم انت بتعبري عن النادي طبعا، وبترفعي روحهم المعنويه. فده نقطه مهمه قوي. اهم بقى حاجه هي عداله التقييم وسرعه التقييم. طب كويس ان حضرتك اتكلمت. ما يكونش في فاصل زمني في التقييم، يعني ما يتم تقييمه النهارده يعلن على طول في حينه، والتقييم امام الجميع. واخده بلساتك، والاستعانه بافضل النظم اللي تحقق العداله للتقييم. الشفافيه في التقييم. مظبوط، تمام. انا اعني بالعداله. كلام حضرتك صح، كلمتك ادق. الشفافيه في التقييم، الشفافيه والسرعه في التقييم. غير كده لما يكون بقى في مشكله في التقييم تتعاملي معاها، ما تسيبهاش، تتعاملي معاها مباشره، من خلال القنوات الفنيه، بس بسرعه، لان الحاجه دي عايزه انجاز فوري، لان دي بتسبب مشاكل كبيره قوي تركها. دي نقطه مهمه جدا. بعد كده ندخل الاهتمام بقى بالملاعب والارتقاء بالملاعب والفيسترات والحاجات دي، والارتقاء برفع كفاءة العاملين. مش معنى ترفع كفاءة تغيرهم، لا، يبقى عندهم رعاية صحية، يبقى عندهم رعاية اجتماعية، بياخدوا مرتبات عادلة، بيلبسوا لبس نظيف، بيتعاملوا مع الشباب الصغير ده بمعاملة شيك، بمعاملة راقية، يبقى مصلحتهم ان الفرق دي تعمل نتائج كويسة، ياخدوا مكافآت، الانتظام في هذه المكافآت، الانتظام في صرف هذه المكافآت. كل الكلام ده يخلق منظومة رياضية هايلة. والحمد لله أنا لما جيت كان كل الفرق في درجة ثالثة، الحمد لله كله طلع الممتاز، وحققنا نتائج كبيرة في حاجات كتيرة قوي قوي الحمد لله. فده مهم قوي قوي. غير كده بقى طبعا ننتقل إلى الألعاب الفردية. الألعاب الفردية تقليل عدد اللاعبات واللاعبين مع المدربين، يعني المدرب ياخد عدد محدود من سواء مثلا في الجمباز، في الباليه، في التايكوندو، في اي حاجه، عدد صغير ما يكونش عدد كبير. وبرضه الارتقاء بالمدربين ورفع كفاءتهم، واعطائهم الفرصه ان ياخدوا الدورات، وترفعي مرتباتهم، وخلق الحوافز الماليه في الالعاب الفرديه مهم جدا، لان الطفل الصغير بيفرح لما بتجيله مكافاه او بتجيله جايزه الى اخر الكلام ده. واطلاق المسابقات، تشجيع المسابقات، وان النادي يستضيف المسابقات الهامه عشان توفر عناء الانتقال بالنسبه لابناء العاملين، والافراج عن اتوبيسات النادي. انا كنت انا يعني مجلس ادارتي اللي جاب الاتوبيسات بتاعت النادي. الاتوبيسات دلوقتي محجوز عليها تأمين، علينا فلوس كتيرة جدا في التأمينات، مبالغ خرافية تقارب ال 200 مليون. خدت مسادك. فطبعا ان احنا نصل الى اتفاق عادل مع التأمينات الاجتماعية، بحيث ندفع جزء والباقي يتقسط، ونفرج عن الاتوبيسات عشان الاتوبيسات تشتغل، وبعدين زيادة عدد الاتوبيسات اللي تنقل اللاعبين، واصلح الطفطف اللي واقف عليها 25,000 جنيه ولا كذا، منظر جميل جدا وحضاري جدا في النادي. واخده، وزي ما قلت لك اولويات الصرف، العبره مش بالدخل، العبره ازاي تصرفي دخلك وتصرفيه ازاي في المكان المظبوط وتحققي اعلى استفاده ممكنه. وده اللي انا عملته في كل المنشآت. النادي دي المنشآت بتاعته العملاقه دي اتبنت بارقام بسيطه جدا. النهارده الصيانه اللي بتتعمل
الصيانه اللي انا في غيابي مع الاحترام اتكلفت اكتر من ثمن المنشأ. خدت بسيتك. وبعدين ايه العوده الى النسق الحضاري، مش هاجي جنب حاجه لا قدر الله ولا هد حاجه ولا اعمل اي حاجه، بس المنظر الجميل الشيك اللي هو سموحه متعود عليه لازم يرجع له. انت واخده بالك؟ لازم يرجع له رونقه الشايني اللي هو يتلألأ ويلمع. الحاجه تانية زي ما قلنا الاهتمام بالملاعب والاهتمام بالخضره والاهتمام بالجناين، طبعا ده شيء مهم قوي. الالعاب الفرديه مهمه قوي. يعني طبعا انا شاركت مع مجالس الاداره بتاعتي ان احنا عندنا صالات كتيره جمباز، عندنا صالات الالعاب كتيره جدا، حصل يعني اماكن كتيره قوي طلعت ابطال كتير قوي. بس بقى الموضوع ده عايز مداومه وعايز دقه وعايز دخول الى يعني الواقع، تتعاملي مع الجوهر، مش تبصي من بره او من الخارج. لا، مفيش فئه تكون مميزه، ومفيش ولا رئيس مجلس اداره ولا اعضاء مجلس اداره يتدخلوا في الفرق الرياضيه. الفرق الرياضيه ليها اجهزه رياضيه، هذه الاجهزه الرياضيه مسؤوله عنها. زي ما قلنا التقييم ده بيتم عن طريق لجان بتختارها الانشطه الرياضيه وفيها عداله ومحدش يتدخل. الغاء الواسطه، معروف عني كده، معروف عني ان انا مش بتاع واسطه، دي مهمه قوي. بس والقول الحق ايه تاني؟ ان احنا ازاي نجذب اكبر قدر ممكن من ابناء النادي، ده مهم قوي قوي. ازاي نخلق الانتماء، وبعدين ازاي نقضي على الكتائب الالكترونيه اللي جديده على النادي واللي داخل على النادي وكلها مرتزقه وناس من خارج النادي. ايه هي الكتائب الالكترونيه؟ ناس بتأجر ناس تقعد تشتم في الناس. للاسف ظاهره خطيره جدا في المجتمع. وبقى الناس تبص تلاقي واحد يروح عامل خط مش عارف على نمره اجنبيه عشان ما يتمسكش. كلام بقى رخيص. يعني ناس عايشه على التطاول على اعضاء النادي وعلى شخصيات في النادي، معروف من اللي بيعمل كده ومعروف من اللي بيشكل كده الى اخر الكلام ده. يعني التعامل وعدم الالتفات الى الكلام ده، دي بقى ظاهره اتمنى انها تختفي من الرياضه تماما. للاسف سموحه ما كانش يعرف الكلام ده خالص. سموحه ما كانش يعرف الكلام ده خالص. اكيد طبعا، اكيد طبعا. وان شاء الله هيرجع تاني يطوي الصفحه دي ان شاء الله باذن الله. ازاي يا باشمهندس نعمل آلية لتجديد المرافق اللي موجوده جوه نادي سموحه؟ المرافق ده جزء من التجديدات. يعني طبعا المرافق دي تساوي الخدمات، فالخدمات دي مطلوب انها تكون على مستوى عالي عشان طبعا الاعضاء تتقدم لها خدمه افضل. يعني طبعا مش عايزه كلام. وبعدين الملاعب بدون مرافق ملهاش قيمه، والنادي بدون مرافق طبعا قيمته بتتضاءل جدا. فمهم جدا ان احنا نرتقي بكل المرافق وبكل الخدمات في نادي سموحه وفي برج العرب كمان. يعني ان شاء الله كمان برج العرب. انا بس عايز اقول قصه برج العرب، ان دي اول يوم كانت خصصت باسم محمد فرج عامر، وبعدين تاني يوم اتغير التخصيص مني انا لنادي سموحه. ونادي سموحه في وقتها كان اشتراه ب10 مليون جنيه. وبعدين ابتدينا نشتغل في برج العرب، وبعدين جت الاحداث بقى بتاعت الثوره بقى وما تلا الثوره، وبعدين تم الاستيلاء على الدوله. حاولت في ذلك الوقت بقى ايام بقى في الايام دي بقى لما كان في يعني فوضى امنيه، كان في فوضى امنيه الى اخره. يعني صدر قرار يعني بالاستيلاء على برج العرب. لكن الحمد لله قدرت انا والناس العرب اللي موجودين هناك ان يحموا النادي، لان كان النادي المفروض انه يتهد، ما تهدش. حافظنا على النادي لدرجه ان كنا ناس بتنط من على السور كل يوم تروي الملاعب الكره اللي موجوده هناك. وحافظنا على المنشآت اللي موجوده هناك، ودخلنا في صراع قضائي كبير جدا. وفي النهايه طبعا ربنا وفقنا وقدرنا نوصل الى حكم، وخدنا النادي ب60 مليون جنيه، واشترينا النادي ب60 مليون جنيه. النهارده المتر هناك ب85,000 جنيه. يعني الارض دي تساوي اكتر من 14 مليار جنيه. بس دي طبعا لا مساس بيها، الحفاظ عليها، لان دي مخزون للاجيال القادمه.
برج العرب له تخطيط كبير كامل، لسه كنت هكلم حضرتك. تخطيط كامل ورسم كامل. وكان من ضمن الاهداف ان احد المباني هناك كان المفروض انها تتحول الى نزل للرياضيين ونزل للشباب هناك، عشان الناس تقدر تروح تكون موجوده طبعا في مدينه برج العرب الجديده وفي نادي برج العرب والخدمات. فطبعا برج العرب ده نادي قابل للتنميه بلا حدود وقابل للنمو بلا حدود، وفي رسم كامل، رسم كامل. يعني حضرتك مجهز بلان؟ موجوده عندي البلان دي، وان تمام. شاء الله هنعرضها على مجلس الاداره، فيها كل الخطوات، فيها انشطه ترفيهيه، فيها انشطه رياضيه، فيها انشطه ترفيهيه، فيها مجال كبير قوي للفروسيه، في مجال للالعاب الفرديه، في طبعا التنس، الفولي، الهاندبول، الباسكت الى اخره، زائد ملاعب كره القدم، زائد ان احنا طبعا في عدد من اعضاء برج العرب ان شاء الله احنا نعزز العضويه ببرج العرب ونتوسع في العضويه ببرج العرب ان شاء الله، لان ده لمصلحه طبعا نادي سموحه ومصلحه نادي سموحه. فبرج العرب ده ينتظر مستقبل كبير قوي، خاصه ان مصر عامله تقل كبير قوي في الساحل الشمالي ومنطقه العلمين، وبيتبنى مدينه عملاقه جنب برج العرب ضخمه جدا، بتتعمل دلوقتي كباري وحاجات كتير قوي. فالمستقبل قادم، نحن في وسط الاحداث، فبرج العرب سوف تتلألأ، مستقبلها رائع رائع رائع. يعني الحمد لله، يعني احنا واحنا بنسعى الى الخير جاء الينا، الخير جاء الينا. طبعا كل هناك اللي برج العرب اللي هيقوده كله كوادر شبابيه، كله شباب النادي، مش هيشتغل فيه الا الناس الصغيره، يعني ليميت، هنحط سقف للسن، وبقى كل حاجه هيديروا من الالف الى الياء شباب النادي، كل حاجه في برج العرب بدون ما نسيء الى اي حد له وضع او مكانه في برج العرب، لكن كله سواء فتيات، سواء شباب، سواء مدربين، سواء اداريين، سواء مسؤولين عن اداراته الهندسيه الفنيه، كل حاجه من شباب من ابناء نادي سموحه. نادي برج العرب طبعا عنده ميزه هايله، ان موقعه استراتيجي، اولا قريب من المطار بيأهله لكونه مدينه اولمبيه، هو متخطط انه يكون مدينه اولمبيه، زائد ان هو قريب جدا من الساحل الشمالي ومن العلمين ومن الضبعه طبعا، ده هو في منطقه استراتيجيه، والمناطق الاستثماريه الكبيره قوي اللي مصر اطلقتها يعني بالتعاون مع الدول العربيه، كل الكلام ده. فالنادي سموحه موقعه استراتيجي بالنسبه لكل هذه الاماكن، فان شاء الله له انطلاقه كبيره جدا يعني باذن الله ان شاء الله. طيب باشمهندس، كلمه اخيره لاعضاء وابناء نادي سموحه من باشمهندس محمد فرج، تقول لهم ايه؟ اقول لهم طبعا انتوا ولادي وبناتي، وانا طبعا بعتز بيكم جدا، والحمد لله ان انا يعني قضيت يعني يعني اكتر من 25 سنه في حياتي في خدمتكم والتفاني في خدمتكم، وطبعا انا بحبكم جدا وبحترمكم جدا وبسعى ارضائكم في حدود القانون طبعا وفي حدود اللوائح الرياضيه، وبدون ما اتجنى على حق حد، يعني ما اميزش حد على حد، وده معروف عني. فانتم في عينيا، وانا كل المجهود اللي انا ببذله ده عشان خاطركم، وكل ما افعل هو ان انا احاول ان ارضيكم، واي انين او اي زعل او اي الم لاي طفله او اي طفل ده يعني في قلبي، سهم في قلبي. فانتم انتوا بشوفكم زي ولادي وزي احفادي، وانتوا قرة عيني، بحبكم وبحترمكم وبخاف عليكم، واتمنى الا يؤثر احد عليكم بغير الحق، وان العاطفة ما تكونش هي محل اختياركم، يكون الواقع والتأكد من حسن الاختيار، لان ده اللي هيقود النادي للسنوات القادمة. وانا ما عنديش قائمة محددة او متمسك بناس معينين، انا بترك لكم الاختيار، وانا واثق في حسن اختياركم، واتمنى الا يكون هناك تأثير على اختياراتكم الا مصلحة نادي سموحة، الا مصلحة نادي سموحة. مصلحة نادي سموحة اهم من اي هدية صغيرة او
شيء مؤقت لن يدوم. اللي هيدوم ولادكم، اللي هيدوم خدمة ولادكم، اللي هيدوم خدمتكم، اللي هيدوم تمتعكم بناديكم، اللي هيدوم حسن أداء الخدمات في الكافتريات وفي الأماكن اللي بتخدمكم في النادي. فمصلحتكم، مصلحتكم ومصلحة المجتمع ومصلحة أسركم ومصلحة ولادكم هو ان انتوا تتجهوا الى الطريق الصحيح، ولا تخضعوا لاي مؤثرات ايا كانت هذه المؤثرات، لان دي شيء يعني اي هديه صغيره هتاخدها في دقيقه لكن هتتألم بقيه العمر. فمصلحتك، مصلحه ولادك هي اللي تفكر فيها كل لحظه وانت داخل تختار الناس اللي انت هتختارهم في الانتخابات، في الانتخاب بتاع نادي سموحه. فكر في أنين ابنك وبنتك، فكر في دموع ابنك وبنتك، خلي ابتسامة على شفاء ابنك وبنتك أهم ما يكون في دموع هناك. وأتمنى لكم التوفيق والنجاح، وأي اختيار أنتوا هتعملوه أكيد هو الاختيار الصحيح، وربنا يجيب الخير لمصر إن شاء الله يا رب. إن شاء الله. رحلة ملهمة بعد تعب وصبر وإدارة وعزيمة. بشكر باشمهندس محمد فرج عامر، رئيس مجلس إدارة شركة فرج الله ورئيس مجلس إدارة نادي سموحة. بشكر حضرتك على الاستضافة الجميلة. أنا اللي بشكرك، أنا بشكرك. أتمنى لك كل توفيق. شكرا.